السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جميعا. مرحبا بكم في قناة إعاقتنا سر قوتنا. اللي ما اشتركش يشترك، فعلوا الجرس، ديروا تعليق وديروا جيم باش دائما يوصلكم جديد. كما تعرفوا يعني كل عام كاين واحد اليوم اللي يجي يقولوا يوم العالمي للاشخاص ذوي الإعاقة، هو اللي 3 ديسمبر اللي كان بالامس. صراحة انا هذا اليوم او تيبان لي انا يعني يوم يوم تاريخ ورقم وصافي، لان الوضعيه وضعيه كارثيه، وضعيه اجتماعيه واقتصاديه ديال الاشخاص ذوي الإعاقة في المغرب كارثيه. كاين مشاكل كبيره. غنبداو بشويه بشويه، نبداو بابسط الحوايج. يعني من غتخرج من الدار بعدا خلي على الوسائل اللي غتستعمل، مثلا كرسي ولا عقاقيز، ولا الا خرجتيها من الدار بغيتي تمشي الا كنتي تقرا بغيتي تمشي للجامعه، ولا كنتي تدير الرياضه بغيتي تمشي للقاعه، ولا بغيتي دير الترويض في شي مركز، اول اشكال هو التنقل. الطوبيس شحال هادي كان الطوبيس كراشوي، دابا الا بغيتي تمشي تقضي شي مصلحه خاصك تخلص الطوبيس. تنعرفوا الشخص ذو الإعاقة ما عنده لا منحه لا والو، كيفاش غيخلص هاد الطوبيس؟ تتلقى با ولا مو ما عندهمش الوضعيه الماديه مزريه، كيفاش غيخلص هاد الطوبيس؟ يعني هنا اما ما غيمشيش يقرا، اما ما غيمشيش يدير الرياضه، اما ما غيمشيش يدير الترويض. ضيف على ذلك هذا تنهضر على الاشخاص اللي تقريبا عندهم استقلاليه اللي غيمشي بوحدو. اما اللي عنده الام ديالو وعنده جوج خوتو ولا واحد اونديكابي، يعني الام غتقرفص انها خاصها تهز الدري، خاصها تطلعو في الطوبيس تخلص عليه. زيد على ذلك اذا كان الدري تيستعمل ليكوش وتيستعمل الادويه، يعني خاص على الحكومه او على الوزارات او على القطاعات المعنيه انها توفر هذا الشيء كامل. يعني هنا كاين اشكاليه كبيره، مشاكل كبيره. تصور ان الام، لاحظت هذا الشيء في بعض المراكز، ان الام تتمشي مع ولدها ولا مع بنتها، ومن هذا المنبر تنقول الله يسمح لنا من الوالدين، يعني شيء مؤلم. تنشوفوا الام انها تجي مع ولدها ولا مع بنتها نهار كامل تظل معاه، وتتخلي وليدات اخرين في الدار. يعني شكون اللي غيطيب لهم الغداء، شكون اللي يعني كاين مشاكل كبيره لهذا. وما كاينش حتى الطونسبور، يعني خاصهم يضربوا بعض الخطرات ان لا عندها جوج طوبيسات ولا جوج طاكسيات، تفضل انها تمشي على رجليها تضرب واحد المسافه وتشد الطوبيس اخر باش تقل من التكلفه ديال التنقل. وهذا الشيء تيحز في النفس ديالنا، تيحز في النفس بصح صراحه. تيبقى انا بالنسبه ليا تيبقاو فيا بزاف دوك الامهات اكثر من الوليدات، لان الام مكرفصه مع ولدها ومخليه ولاد اخرين، يعني لا حول ولا قوه الا بالله. غنزيدو هذا التنقل وعاد المشاكل، غنزيدو على الكراسي المتحركه والمعمدات. يعني المؤسسه المعنيه التعاون الوطني خاصها توضع واحد الاستراتيجيه. دابا ولا الحمد لله كلشي انفورماتيزي كدا، علاش تبقى تطلب الطلب جيب الرامد، جيب فوتوكوبي لاكارت، جيب هذا، وفي الاخر انت تحط دوك الوريقات تيقول لك تسنى اوتوماتيكمون السيد تخسروا ليه العكاكز ولا الكرسي ولا كذا، يمشي ياخذ المسائل ديالو باش يحس براسو انه مستقل. وخاصة الجودة في هاد العكاكز وهاد الكراسي خاص تكون واحد الجودة. انا نفضل نعطي كرسي متحرك ذات جودة عالية في عامين، وما نعطيش الكرسي كل عام تهرس ولا تيتصدى. يعني مشكل كبير. حتى المعمدات خاص جودة عالية، يعني ماشي كونكور عطيتو عكاز ولا عطيتو كرسي صافي راه تهنيت منه، لا، هذا اشكالية كبيرة. غنجيو للتشغيل. يعني كاينه مباراة موحدة ديال 200 منصب شغل اللي دارت، ولكن ما فيهاش تكافؤ الفرص. كاين بعض الشواهد او بعض الدبلومات غير مطلوبه، مثلا اللي عنده بكالوريا، اللي عنده دبلوم في تخصصات اخرى غير مطلوب. يعني هنا كاين اقصاء ديال بعض الاشخاص. كاين صحاب اللي عندهم التكوين المهني، يعني قراو حتى التاسعه ولا السادسه وداروا التكوين في شي حرفه او هذا، يعني كاين اقصاء ديال بعض الاشخاص اخرين. هنا اشكال. كاين بعض
الاخوان اللي يعني في اطار صندوق التماسك الاجتماعي تيبغيو يديروا مشروع ديالهم، مشروع ذاتي، الا انهم كاين المساطر الاداريه معقده، وكاين طول الانتظار. يعني الانسان كاين اللي دافع دابا 3 سنين 4 سنين ما كاين لا جواب لا والو. يعني هاد الشخص هذا يبقى يتسنى 3 سنين ولا 4 سنين ولا عامين عاد يجاوبوه، ومن تيجاوبوه يقدر يعطيو يقدر ما يعطيوش، وإلا عطاو يقدر يعطيو واحد النسبه خاصو يدبر في نسبه اخرى. لهذا خاص اعاده النظر في هذا الشيء كامل، لان هذا الشيء اللي تنشوفو تيحز في النفس. ما بغيناش نبقاو نشوفوا الاشخاص ذوي الثقه تيتسولوا في الشوارع. يعني تيضطر، يعني مضطر انه يخرج الزنقه يطلب باش يعيش، باش هو فيه ضرب ديال الكرامه، ولكن في نفس الوقت تيصون الكرامه، تيقول اللهم ندير هكا ولا نبقى في الدار ما كاين لا حنين لا رحيم، يعني بزاف د الحوايج. على المجتمع حتى هو كذلك انه يبدل النظره، ما تبقاش ديك النظره الشفقه، نظره الاحسان. خاص تكون يعني نشوفوا المقاربه الحقوقيه، نعطيو الحقوق لهاد الاشخاص ذوي الإعاقة، نوفروا لهم يعني دار واحد البطاقه، تيقولوا غدار بطاقه على اساس تكون مستعجله، توفير فرص الشغل. من ناحية تنقول أنهم يجب على المجالس المنتخبة الحالية أنها تعيد النظر في دفتر التحملات اللي دايرها مع الشركات اللي مفوض لها النقل الحضري، على أساس أنها تولي لا غراتويتي، يعني تولي مجانية في الطوبيسات كاملين. بالنسبة للجمعيات، سمح الله بعض الجمعيات اللي ماشي تيسترزقوا ولكن تيتصوروا على الاشخاص ذوي الإعاقة. كاين بعض الجمعيات تتشتغل تنتمناو لهم التوفيق، كاين بعض الجمعيات اللي تسترزق بهاد الاشخاص على اساس تيدفعوا الخيرات ديالهم، ولكن عام كامل سير تنعيطوا لك. لهذا تنتمنى من الجميع انه، وتحيه نضاليه للاخوان اللي تيترافعوا في المجال ديال الاعاقه، اللي تيترافعوا بواحد الغيره بواحد الحب، يعني تحياتي لهم كاملين. كاين بزاف من اللي غنهضروا فيه، يعني غيجيو حلقات وغيجيو بعض يعني تنقولوا حنا السلسلات اللي غنهضروا فيهم في مواضيع كامله. تحياتي لكم كاملين، تبارك الله عليكم. دائما تنقولها، خاص تكون عندكم حافز، خاصكم تحداو الواقع، خاص يكون عندكم واحد الاصرار باش يعني نعيشوا بكرامه مستقلين في بلدنا حبيب. وبهذه المناسبة يعني تنشكر صاحب الجلالة محمد السادس نصر الله اللي تيعطي واحد الاهتمام كبير للأشخاص ذوي الإعاقة بالمبادرات ديالو الملكية. يعني لولا المبادرات ما غنلقاوش بزاف د الحوايج. لهذا تحياتي لكم كاملين، وتابعونا، اللي ما تشاركش يشارك، تفعلوا الجرس وتخلوا تعليق وجيم. وتحياتي لكم كاملين، إعاقتنا سر قوتنا.